والله صحيح، هاك شفتوا معناتها القرعة contre l'Espérance في رادس و CSS هوني. والله قاعدين نلعبوا كم تشوفوا، معناتها قاعدين نخلقوا في فرص، قاعدين نلعبوا ند ند مع الجمعيات الكبار. ما مشيتش، ان شاء الله تو تجي. مازال عندنا ماتش مستير الجمعة الجايه، ان شاء الله نكونوا حاضرين بال rythme هذايا، بالعزيمه هذايا، وان شاء الله لاباس ان شاء الله. زياد، انت كنت قريب العمليه، فما لا، تو كنت نحكي مع حبوبي، قال لي لا، ركبت له ما قال لي توا، قال لي ساقي ضربت في بعضها، قال لي مش penalty. l'arbitre حكيت معاه ايضا، قلت له راهي مش بيناتي، قال لي لا يا ريت. ايش باش نعملوا؟ هذيك هو تحكيم في تونس هكا. ان شاء الله. زيد اللي ان شاء الله تاع CSS، تاع CSS جات في وقت وقت اللي في ال top forme نتاعنا. صحيح، وقت اللي نحن قاعدين نازلين. صحيح، وقت اللي نحن قاعدين ننزلوا تمركى البونتو كاو. هذيك هي الكره. ان شاء الله نديركم الماتش الجاي ان شاء الله. المرسى يقول لك l'objectif نتاعنا هو ال maintien. في رايك انت en tant que capitaine d'équipe، est-ce que l'effectif تاع المرسى هذا ينجم يخليها تمنع السنة؟ ينجم، عندنا effectif باهيه، ولاد صغار مع باهيين. هاك تشوفوا contre Espérance ولا contre CSS، قاعدين نعملوا في ماتشات باهيين، قاعدين نلعبوا كره ونخلقوا في فرص. ما جاتش، تجي ان شاء الله، تراحه الجايين ان شاء الله تجي ان شاء الله. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.